لو قُلت لك إن في منصة عربية مصرية بتدّيك منتجات جاهزة، وبتشحن بدالك، وبتسحب فلوسك منها حتى لو كانت 100 جنيه، مش على PayPal، مش Payoneer، مش تحويل دولاري بيتأخر لأسابيع، تحويل على محفظتك في مصر في متوسط 3 أيام من استلام العميل للأوردر. المنصة دي اسمها أنجزني للتسويق بالعمولة، وهي النهارده موضوع الفيديو كله. في الفيديو ده مش بس هاشرح لك المنصة، هاوريك الموقع بالكامل على الكمبيوتر خطوة بخطوة من التسجيل لحد أول أوردر، وفي نُص الفيديو هاكشف لك السر اللي بيخلّي المسوق الشاطر بيكسب أكتر من غيره على نفس المنصة. خليك معايا للنهاية، الفيديو ده هيوفر لك ساعات من الدوران. خلّيني أحكي لك ليه بالتحديد بقيت أتكلم عن أنجزني كتير الفترة اللي فاتت. أنا فعلًا جربت منصات كتير قبلها، بعضها أجنبي وبعضها عربي، وكل مرة كانت في مشكلة، إما السحب صعب، وإما المنتجات مش متنوعة، وإما الدعم مش بيرد. في يوم من الأيام واحد في جروب خاص للتسويق بالعمولة بعت screen shot الأوردرات على انجزني، وكتب الشهر ده أنا عملت 60 أوردر والفلوس وصلتني على فودافون كاش. قُلت ده كلام، فودافون كاش بجد! طب ده من إمتى؟ دخلت الموقع في نفس اليوم، وأول ما شُفت لوحة التحكم، المنتجات الواضحة، والعمولة المكتوبة كل جنب منتج، والشحن اللي كان ثابت، حسيت فعلًا إن ده الكلام اللي كنت بادوّر عليه. والنهارده هاشرحه لك بالتفصيل من الأول للآخر. هتيجي تسأل نفسك إيه هي منصة أنجزني أصلًا؟ أنجزني هي المنصة الأولى لرواد التجارة الإلكترونية والتسويق بالعمولة في مصر. الفكرة ببساطة إنك كمسوق مش محتاج تملك أي منتج على المنصة، بتتابع الأوردرات والأرباح من سيستم أنجزني، والمنصة بتوفر المنتج والتغليف بجودة عالية والشحن بسعر موحد على مستوى مصر كله. يعني أنت بتعمل إيه بالضبط؟ بتروج للمنتجات الموجودة على المنصة وبتجيب الزبون، وأنجزني بتتولى التخزين والشحن والتحصيل، وأنت بتاخد عمولتك. وأسعار المنتجات على منصة أنجزني بتكون شاملة العمولة، وتقدر تضيف قيمة عمولتك من سعر المنتج من داخل تفاصيل المنتج، وكمان تقدر تعمل خصم بحد أقصى 50% من عمولتك، أو تبيع المنتج بسعر أعلى وفرق السعر بتضيفه لعمولتك بشكل تلقائي. فمش هاطوّل عليك، يالّا بينا تسجيل الدخول على الموقع من على الكمبيوتر دلوقتي ونشرح كله بالتفصيل. ازيكم يا اخواتي، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، في صحه وعافيه. ما تنساش تصلوا على النبي يا اخواتي. ما عملش لايك يعمل لايك، واللي ما عملش فولو اللي هو سبسكرايب للقناه يعمل سبسكرايب عشان يوصل لك كل جديد. هتلاقيني سايب لك لينك الموقع بتاع انجزني في الوصف عندك يا اخويا. اول ما هتفتح هتلاقيه بالشكل ده. هتيجي طبعا انت ما عندكش حساب، فهتيجي دايس على دونت هاف ان اكونت ساين اب. تمام، بعد كده هتظهر لك الواجهه دي. اول حاجه هتحط الاسم بتاعك، تاني حاجه هتحط الايميل. تاكد تماما انك حاطط المعلومات دي بشكل صح عشان ما يحصلش مشاكل فيما بعد. تالت حاجه زي ما قلنا نحط الايميل. رابع حاجه تحط باسورد. خامس حاجه تحط ستور نيم عادي، ممكن تحط ممكن ما تحطهاش عادي زي ما انت عايز. والستور لينك طبعا هتحطها. عايز تحط عندك ستور حط الستور بتاعك، مش عايز برضو ما فيش مشكله. ما عندكش ستور خالص ممكن تكتب مثلا لو انت اسمك احمد www.ahmed.com مثلا. وده السبميت هيجي لك رساله على البريد الالكتروني هتفعل وشكرا. وممكن ما تجيلكش رساله، هتيجي داخل بالايميل بتاعك هيتسجل. هعمل تسجيل دخول على الموقع وبعد كده نكمل الشرح بتاعنا. بعد ما سجل دخول دي واجهه الموقع معانا. طبعا بيظهر معاك هنا اول حاجه في الخانه دي اجمالي العمولات، تاني حاجه اجمالي الطلبات اللي انت حاططها على المنصه، تالت حاجه الرصيد المعلق لما بتحط اوردر او بتحط منتج، او انت شغال مثلا على منتج معين وحطيت اوردر مثلا لعميل ما، بيظهر لك هنا الرصيد المعلق. رابع خانه دي الرصيد المتاح. الرصيد المتاح ده اللي تقدر تسحبه، دي العملات اللي انت كانت متعلقه وانتقلت لرصيد متاح تقدر تسحبه. عندك طبعا خانات الموقع، عندك اعدادات الحساب، الطلبات، المنتجات، عروض انجزني، المدفوعات، عداد الخير. اول حاجه على لوحه التحكم احنا شرحناها. تاني حاجه عندك اعدادات الحساب، ودي طبعا هتعملها. طبعا دي بياناتي مش هينفع ان انا اظهرها. تمام، عندك هنا لو انت مثلا عايز تغير كلمه السر بتختار خانه من دي. لو انت عايز تعمل مثلا تضيف المتجر بتاعك بتختار مثلا المتجر بتاعك. لو انت عايز تحط اعدادات مثلا تخلي الموقع غامق فاتح شبه غامق الكلام ده كله. لو عايز تخلي اللغه انجليزيه بتدوس تخليها انجليزي. طبعا خانه الطلبات دي عندك الاوردرات اللي اتعملت او اللي انت عملتها على الموقع. طبعا هنا بيظهر لك الحاجات اللي اكتملت والحاجات اللي اتسلمت. طبعا انا عندي صفحات فيها اوردرات كتير. طبعا عندك خانة المنتجات هنا، دي المنتجات الموجودة على الموقع وتقدر انت تسوق لها في اي منصة، على تيك توك، على فيسبوك، على جروبات، على اي مكان. عندك جميع المنتجات هنا، هتلاقي منتجات كتير مع عندك اكتر من 7 صفحات يا باشا. عيش حياتك جميع المنتجات. عندك مثلا تيشيرت البولو ده عامل 350 جنيه. طبعا هنا 65 جنيه عمولة. العلامة الزرقاء دي اللي هي علامة الفلوس، دي العمولة بتاعتك. عندك هنا مثلا ترنج الاوفر سايز ده ب 400 جنيه، وفي مثلا عدد القطع اللي موجوده منه 900 قطعه. يعني ده نقدر نشتغل عليه لان في مخزون كبير من المنتج ده.
وهنا 100 جنيه عمولة ليك، 100 جنيه من ال 400 جنيه اللي هو عادة الراجل ده. يعني انت مثلا لو سلمت الاوردر ده بالتوصيل هيبقى عامل 465 جنيه، انت ليك فيهم كام يا معلم؟ 100 جنيه. كلام جميل ومحترم، كلام جميل ومحترم. عندك هنا مثلا الكاميرا دي، كاميرا اللمبه دي ب 800 جنيه، في منها 18 قطعه محترمه وتقدر تشتغل عليها عادي مفيش مشكله. تبقى لك ال 18 قطعه اللي فيها، كل قطعه فيهم ب 150 جنيه، يعني 1800 1000 فحوالي 2300 2400 جنيه. كلام جميل. لو اشتغلت عليها تقدر تشتغل عليها روقان. المكنه دي انا كنت شغال عليها قبل كده، هسرب لك منتج. المكنه دي كنت شغال عليها قبل كده وعملت منها اوردرات محترمه، عشان كده مش هتلاقي منها مخزون. المخزون بتاعها بس انت تابع الموقع هتلاقيها بتتجدد ب 320 جنيه و60 جنيه ربح. تقدر تزود، تقدر تعمل. دلوقتي مثلا انا اخترت المنتج ده وعايز اسوق له، وعايز مثلا ان انا اطلب مثلا المنتج ده. انا عندي منه ما عندي منه 6 قطع، عندي الصور بتاعته اهي. لو دخلنا على صور المنتج هنا يا باشا هيظهر هنا، يجيب لك كل الصور اللي هي بتاع المنتج ده. كلام جميل، كلام جميل ومحترم. هتدوس على الصوره هتظهر لك الصوره بتاعتها، كاميرا جميله بمشاط معرفش ايه، الزيت بتاعها، الكاميرا هي الصور بتاعتها، عشان كل حاجه تبقى واضحه. والكلام اللي انا بقوله لك في الفيديوهات بتاعتي لازم تركز فيه. طبعا انت عندك هنا التفاصيل بتاعت المخزن متوفر 6. بتختار المنتج اهو زي ما انت مختار كده، انا ماشي تمام. اضيفه للصاله اطلب الان، المفروض ادوس اطلب الان. بس انا مثلا هنا لو عايز اعمل خصم من العموله بتاعتي، لو انا مثلا حطيت 20 جنيه هنا يبقى عمولتي هتبقى 40 جنيه بس مش 60. لو عايز ازود بقى انا راجل محترم اقدر ان انا ابيع المكنه دي ب 400 جنيه، هنقول 320 زائد ال 65 يبقى 385، اضيف 14 جنيه ابيعها ب 399 جنيه، وكده انا يا باشا عمولتي بقت 74 جنيه. هدوس مثلا اطلب الان، كده احنا ماشيين صح. كده بيجيب لك بيوديك للخطوه الثانيه اللي هي خاصه بان انت تحط عنوان عنوان الزبون، عنوان الشخص اللي انت سوقت له خلاص وانت هتبيع له المنتج. عندك هنا طبعا الاسم بالكامل، بتحط اسمه مثلا سواء اسمه احمد محمد علي، بتحط رقم التليفون بتاعه ايا كان، مثلا مثلا هحط مثلا 0 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كلام محترم، كلام محترم يا باشا. هتوجه حاطط الرقم اهو كده تمام. كده الرقم عندك غلط، انا عملت بلس عشان لازم تمسح رقم، لان كده الرقم عندك كده صح. كلام جميل، كلام جميل. كده الرقم بشكل صح. عايز تضيف رقم تاني، العميل هعطاك رقم واثنين، وانا من رايي لازم تطلب من العميل رقمين مش رقم واحد. تكتب يا باشا 010 كذا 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 وشكرا، ناقص رقم ماشي. كلام جميل. كده انا عندي رقمين مش رقم واحد. تختار المدينه يا باشا، عندك هنا تختار كل المحافظات. عندك مثلا في القاهره في وسط البلد مثلا هتكتب حرف الواو مثلا اهو، جاب لي وسط البلد. عندك مثلا في طرة، عندك مثلا في رمسيس. انت فاهم؟ تجيب هنا الخانه دي بتحط فيها العنوان بتاع العميل، عنوان مثلا رمسيس الموقف. كلام جميل، كلام. ملاحظات الشحن دي مهمه، مهمه ليه؟ لانك مثلا ممكن يعملوا لك انا عايز استلم الاوردر بتاعي بعد العصر، بعد المغرب. دي حاجه ترجع بعد المغرب لا مش هينفع. مثلا يقول لك مثلا عايز استلم الاوردر بتاعي الساعه 11 12، يقول لك مثلا ممكن العميل يقول لك دول رقمين، رن عليه على الرقم الثاني لان الرقم الثاني هو اللي فيه شبكه. فاهم الفكره؟ فبتحط وبعد كده بتقول ايه تسليم لهذا العميل. هيقول لك انت مش حاطط الاسم، ماشي، فلان الفلان، فلان الفلان اللي هو اسم الشخص، وبتقول تسليم للعميل. بيجيب لك هنا تفاصيل الاوردر، لك هنا الكوميشن 60، ديليفري تشارج 80 جنيه. في اماكن هتلاقي الديسكاونت البتاع ده الشحن بتاع بسعر اعلى. انت عامه عشان بس النقطه دي تبقى تتخطاها. انت مثلا بتيجي تشوف الاوردر هنا ب 415 جنيه، قبل ما تقول للعميل اي حاجه بتكتب له مثلا هو العميل ب 415 بالتوصيل يا فندم. ما تروحش مثلا تقول له 380 وتيجي هنا تحسب عمولتك وتحسب دنيتك وتحسب الشحن، تيجي تلاقي هنا الاوردر ب 420، هتروح تقول للعميل يا فندم لا ده المنتج اتغير وسعره بقى فلان او سعره بقى كذا او حاجه تانية. هقول لك ماليش دعوه، انا متفق على سعر. ده اللي بيحصل وده اللي حصل معانا قبل كده. تمام كده تخطينا ان انت تطلب المنتج ازاي. عندك طبعا يا باشا المنتج منتجات كتير، زي مش هنقعد بقى نقول، لو قعدنا نقعد نعد فيهم ونقعد نفسر كل منتج وازاي تعمله مش هنخلص من الفيديو. تمام. عندك يا باشا هنا انواع المنتجات هنا معموله. عندك المين شوز اللي هو الاحذيه، عندك الهوم اند اوفيس الحاجات اللي هي الخاصه بالمنزل. عندك الموبايل اكسسوارز اللي هي اكسسوارات الموبايل، مثلا ايربودز ما اعرفش ايه الحاجات دي. ماشي ماشي. عندك يا باشا هنا في عروض انجزني كده كده مش هتلاقي فيها حاجه، بس في اوقات انجزني بتعمل عروض بتبقى مثلا بندل معين مثلا بتلاقي هنا، فمش مشكله يعني. او عروض عاملاها للمساويين، مثلا سلم 50 اوردر ولا 100 اوردر مثلا واكسب كذا، فاهم؟ ما تهتمش بالسعر دي يعني. المدفوعات دي المكان الخاصه اللي هو المدفوعات اللي انت سحبتها، اللي هي الحاجات اللي انت اتسحبت دي. طبعا كل سحوباتي طبعا على الموقع. عندك هنا 44 صفحه عشان بس تفكش ان انا بهجس عليك. هنا عندك 900 180 304 1500 1200 1000 8 800 1000 620 500. لو انت كده حسبت ده هتلاقيها داخله في 4000 5000 جنيه. فاهم الفكره؟ طبعا عندك الاوردر ستيت
عندك الكومبليتد اللي هي الاوردرات اللي انا عندي 9800، عندي الريفند 13000. طبعا نسبة تسليم اي افلييت موجود في مصر حاليا 30%، 35%، 40%. لو انت شغال رسائل 30 40%، لو انت شغال ويب سايت 25%، 30% بالكتير قوي لو انت شبح. فهمت الفكره؟ فهي دي الفكره. ده الموقع يعني انا كده انا شرحت لك يعتبر معظم الموقع. فلو انت عندك استفسار تاني بخصوص موقع حاجه في الموقع، ممكن تكلمنا على اي منصه موجوده احنا موجودين فيها، سواء تيك توك، سواء انستجرام، سواء حتى على يوتيوب هنا. ابعت لي رساله وانا هرد عليك باي استفسار انت عايزه. طبعا ان شاء الله كده كده مش هيكون اخر شرح، في شروحات تانية المواقع التانية كتير، وفي طرق تانية تقدر تدخل منها، وهقول لك على تريكات وحاجات تانية تقدر تشتغل بيها وتعمل منها فلوس. الموضوع مش متوقف، انا بقول لك على حاجه انا اشتغلت فيها قبل كده فبقول لك عليها. لا انا مستني منك حاجه ولا مستني منك ان انت لا سمح الله فلوس ولا اي حاجه من اي حد موجود. انا عايزك تشتغل وعايزك تركز وتسيبك بقى من شغل اللي بره والكلام ده كله، وتهتم بالشغل ده. لان الشغل ده فيه فلوس محترمه، فيه فلوس محترمه، بس شغل دماغك زي ما قلت لك. ابدا اشتغل بشكل مجاني، ماركت بليس عندك، جروبات الفيسبوك، اصحابك، الكلام ده كله. ابدا اعمل لك شويه فلوس، وبعد كده اعمل اعلانات مموله، وانا بعد كده بعرفك ازاي تعمل اعلان على تيك توك، ازاي تعمل اعلان على فيسبوك، الحاجات دي كلها، وتبدا تشتغل وتبدا تحقق منها فلوس اكتر واكتر. بس كده، يلا نكمل فيديو. وفي نهاية الشرح ازاي بتختار المنتج الصح على انجزني، وده اهم جزء في الفيديو واكتر جزء الناس بتتجاهله. اختار المنتج على انجزني مش عشوائي، في 3 معايير لازم تشوفهم قبل ما تاخد اي منتج. اول حاجة الطلب على المنتج، مش كل منتج بيتباع. اسأل نفسك في ناس بتدور على الحاجة دي، وشوف المجموعات والجروبات ايه اللي الناس بتتكلم عليه وبتسأل عليه. تاني حاجة سهولة الشرح والتصوير، المنتج اللي بتقدر تشرحه في 30 ثانية اسهل في التسويق من اللي محتاج شرح 10 دقايق، خصوصا لو شغال على السوشيال ميديا. تالت حاجة المنتجات الموسمية، في منتجات بتتباع في الشتاء بس أو الصيف بس لو مبتدئ ابدأ بمنتج بيتباع طول السنة عشان تضمن استمرارية الدخل. بعض أسرار النجاح اللي هتفرق معاك على انجزني. دلوقتي الجزء اللي السكرين ريكورد مش هيوريه لك، دلوقتي الأسرار اللي هتخليك فعلا تنجح في التسويق بالعمولة على منصة انجزني. السر الأول المحتوى اللي بيحل مشكلة مش بيعرض منتج. خليك فاهم ان الناس مش بتشتري لما تشوف صورة منتج وسعر، الناس بتشتري لما حد بيقول لها انا كنت عندي المشكلة دي وده اللي ساعدني. خليك فاهم ان المنتج بيبيع نفسه لما الكلام نفسه بيكون صادق. السر التاني استخدام الفيديوهات والصور الخاصة بيك، سواء بتسوق المنتجات بتاعتك باستخدام الصور والفيديوهات المتاحة على المنصة، او لو حتى عامل متجر وليك لينك خاص بالمتجر ده وحاطط عليه المنتجات. بمعنى ان انت اي صورة او فيديو او بوست انت حاطه للمنتج بتاعك، حط لينك الموقع بتاعك في الوصف، بحيث ان انت اي حد يشوف البوست ده وعايز يطلب الاوردر ده يطلبه من اللينك اللي موجود في الوصف، وما يضيعش عليك الترافيك اللي بيجيلك على البوستات او الفيديوهات دي. السر الثالث الاتساق اهم من الكميه، مش لازم تنزل كل يوم 10 منتجات في يوم واحد بشكل عشوائي. منتج واحد كل يومين بمحتوى كويس احسن من 10 منتجات بمحتوى فاشل. السر الرابع انضم لجروبات المسوقين، فكره الجروب هنا هي سهوله التواصل وتبادل الخبرات مع المسوقين اللي شبهك وطرح المنتجات الجديده مثلا، وممكن حد يرشح منتج للتاني، وده كنز حقيقي. هتعرف المنتجات اللي شغاله من ناس بتشتغل فعلا على المنصه. ولكن انا بقول لك اهو، اي حد بيلاقي منتج وينر ما بيقولوش للتاني، فانت اكيد هتلاقي حد ابن حلال تقدر تبادل الدنيا انت وهو، هو يقول لك على منتج وانت تقول له على منتج، والدنيا هتبقى ماشيه. الجزئيه الاهم مزايا وعيوب انجزني. انا مش جاي اقول لك في الفيديو ده ان انجزني مثاليه، خليني اكون صريح معاك. المزايا اللي موجوده في انجزني انها طبعا منصه عربيه بالكامل، الدعم فيها بالعربي والتعامل بالجنيه، التسجيل من غير اي رسوم، السحب بتاعها سريع وانت عارف فلوسك فين، والشحن معاك ثابت ومعروف، ولوحه التحكم بتاعها واضحه وسهله لاي مبتدئ. العيوب اللي فيها المنصه حاليا في الوقت الحالي متاحه بشكل اساسي لمصر بس، لو جمهورك خارج مصر مش هتعرف تشتغل على المنصه. حاليا برضو بعض المنتجات عمولتها بعد خصم الشحن بتبقى ضعيف، فبتحتاج ان انت تختار منتج بعنايه كويس عشان تقدر تكسب منه كويس. طيب السؤال اللي بيطرح نفسه، انجزني مناسبه لمين بالظبط؟ اللي في مصر وعايز يبدا في التسويق بالعموله من غير اي تعقيد ومن غير اي مشاكل، اللي عنده كمان حضور على السوشيال ميديا، واللي عايز يتعلم اللعبه من غير ما يخاطر باي راس مال، يبقى انجزني هي الحل الامثل لاي حد عايز يبدا. وفي الختام احنا وصلنا لاخر الفيديو دلوقتي، شفت الموقع، شفت لوحه التحكم، شفت العملات والسحب والمنتجات. دلوقتي مفيش حاجه ناقصه غير حاجه واحده بس، وهي انك تبدا. اللي هتعمله 3 خطوات. اول خطوه افتح انجزني دلوقتي وسجل حساب زي ما احنا عملنا، مش بياخد منك اكتر من 3 دقايق. تاني حاجه اختار منتج كويس بس بالمعايير اللي احنا اتكلمنا عليها. تالت حاجه اعمل اول بوست ونزله على الجروبات ونزله على صفحتك، وما تنساش بعد كل ده تحط لي في الكومنتات ان انت سجلت على انجزني، وانا هرد عليك شخصيا واساعدك في اول خطوه لو انت محتاج مساعده. بس كده، اتمنى يكون الفيديو عجبك واتمنى ان انت استفدت. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش شوف الفيديوهات اللي فاتت وتستنى الفيديوهات الجايه. اشوفك الفيديو الجاي بافكار جديده. سلام.